أنت بعمرك سامع حاكم دولة إسلامية يمشي الظهر بالشارع يسمع صوت طفل يبكي ببيت، يدق الباب، يطلع أبو البيت يقول له هذا عندك طفل يبكي بالبيت؟ قال له إيه يا أمير المؤمنين. قال له ليش يبكي؟ إذا محتاج حليب أو أكل أنا أجر له من بيت المال، إذا ما محتاج، مريض ما عندك فلوس توديه أنا أودي لك إياه. الطفل أنت قاعد ضربه والظلمة أقتص منك. الطفل ليش يبكي؟ لأن أنا بحكم حكومتي مسؤول حتى عن بكي هذا الطفل. الدنيا بعمرها شافت هيك حاكم؟ مرة من المرات كان طالع الظهر، ليش نحب علي بن أبي طالب؟ يقول ليش نحب علي بن أبي طالب؟ ليش نحب علي بن أبي؟ الظهر طالع مرة من المرات شاف له مرة طالعة من بيتها الظهر. هسه انت شو لك ربط بيها يا علي بن أبي طالب؟ ما تقول لي شو لك ربط بيها؟ تركض برا الفقير والمريض واليتيم والطفل والمرأة. مو ذول الحكام مرتاحين ومتونسين. انت عايف هذول اهل الفلوس وعايف المقاولات والصفقات وتركض برا المريض واليتيم. شاف له مرة سلم عليها، السلام عليكم، قالت له عليكم السلام. قال ايش عندك طالع الظهر بحكم علي بن ابي طالب؟ ايش عندك طالع الظهر؟ ليش طالع الظهر؟ الدنيا حارة ليش طالعه؟ قالت له زوجي طردني من البيت. قال زوج طرد، دليني على بيتك. حاكم دولة إسلامية، حاكم دولة إسلامية. اجى الباب الحوش، دق الباب، طبت، قالها صيحي لي زوجي. قال له ليش طاردها من البيت؟ انطيني حجتك، وهي تقول حجتها وانا اقضي بينكما بالحق، وانا علي بن ابي طالب علي مع الحق والحق مع علي، انا ما اتجاوز الحق، انا اخويا شويته، وانا علي بن ابي طالب اخويا شويته. وش قد راد اخويا؟ درهمين من بيت المال، اخويا اعمى ما يشوف، درهمين راد شويته. انا علي بن ابي طالب. ليش طاردها من البيت؟ وسوى محاكمة بالباب ورجعها. الله يرحم قصورنا وتقصيرنا، الله يرحم قصورنا وتقصيرنا، وإحنا شيعة أمير المؤمنين عليه السلام. الله يرحم قصورنا وتقصيرنا إن شاء الله.